سلام حبايبي، كي دايرين؟ لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم فيديو جديد، وصفه جديده، غنشارك معكم ان شاء الله بحول الله هاد les beignets اللي كيجيو غزالين بواحد المكون اللي ساهل وبسيط وموجود في كل بيت. ندوزو ان شاء الله بحول الله المقادير. عندي هنايا تقريبا القياس كيلو ديال الطحين، فيه معلقه زبده، جوج بيضات، معلقه سنيده كبيره، قريصه ديال الملحه، وعندنا perlé اهم حاجة في الوصفه، ونص كاس ديال الزيت. عندي خمارة حمراء ديال الحلوى، وعندي vanille، عندي خمارة ديال الخبز او معلقه كبيرة ديال خميره الخبز. هاد العناصر كاملة كنضيفوها في كيلو ديال الطحين. كما كتشوفوا حبايبي، راني ضفت العناصر كاملة على الطحين وغادي نجمعوهم ان شاء الله بحول الله بالماء سخون. perlé اضافه ديالو كيدير العجينة كتجي رطبه وكتجي زوينة وهشيشه، واخا ال beignet كيبات حتى للغد ليه كيبقى زوين بحال عاد صايبتي. دائما انا كنحاول نعطيكم شي اضافه اللي كتكون زوينة ومميزه. صافي، دابا غادي نجمع هاد العناصر كاملة بالماء سخون وغادي نعجن العجينة وغادي نخليها ترتاح واحد 5 دقائق وعاد غندوزو نطلقوها. ودابا حبايبي، كما كتشوفوا، من بعد ما طلقنا العجينة كتكون السمك ديالها يكون شوية رقيق، ما يكونش غليظ بزاف باش ما يجيناش les beignets غلاظ. صافي، كناخذوا اي مقطع دائري كنقطعوا به. الا ما عندكمش المقطع ممكن ديروا غليقه ديال الشوكولا، راه حتى هي كتقضي الغرض. المهم، كما شفتوا دابا، من بعد ما خمر لينا ال beignet كنديروا الزيت كيسخن وكنقليوه حتى كيتحمر. من بعد كنديروا واحد الكسيكيس ونحطوه يتقطر فيه وعاد ندوزو لمرحلة التزيين. دابا من بعد ما تحمروا لنا les beignets غادي نهزوهم كما كتشوفوا وغادي نحطوهم يتقطروا باش غندوزو لمرحلة التزيين. كما كتشوفوا، هذا هو الشكل النهائي. شوفوا ال beignet كيفاش جا مخاوي من الداخل. عندي هنا الحبيبات ديال الشوكولا للتزيين، راه كيتباعوا عند المحلات اللي كيبيعوا لوازم الحلويات. كنغمس ال beignet في الشوكولا وكنزينو. الا ما بغيتوش ديروا هاد العملية ممكن ديروا غير السنيده، راه حتى هي كتجي زوينة. هاد السنيده نديرو فيها واحد شوية د ال vanille باش تعطينا نسمه زوينة. صافي، غنبقى على هاد الحال حتى كنسالي العملية كاملة. ودابا كما شفتوا حبايبي، دابا درنا الشوكولاط الابيض حتى هو غادي نغمسو فيه ال beignet ديالنا ونحطوهم بين يبداو ينشفوا شويه. غادي نضيفوا لهم شوية ديال العقيق rose، وضفنا العقيق ازرق. اذا ما بغيتوش ديروا هاد الاضافة ممكن ديروا غير السنيده. صافي، غنبقاو على هاد الشكل حتى نساليو les beignets كاملين. وكان هذا الشكل النهائي ديال beignet ديال اليوم ان شاء الله بحول الله. كنتمنى تجربوه ويعجبكم، بالصحة والراحه. وشكرا بزاف البنات على التعليقات الزوينه، الهلا يخطيكم عليا. الى فيديو جديد ان شاء الله بحول الله.